نناشد مجلس النواب بان مو يطالبون بتاجيل، يتدخلون بشغله البحرين، يتدخلون بالشعب العراقي، الشعب العراقي اللي انتخبهم وعانى وضحى بدمه. والله نقصقص اصابعنا لان انتخبناهم، ما يستاهلون وما يستاهلون وما يستاهلون اي صوت يعطيهم ويا الشعب العراقي، لان يحكي الحق. البرلمان من صعدناه على اكتافنا بدموع عيوننا وبالضرب وبالاهانه، زين بدمنا صعدنا المجلس النواب. نقول لهم يا مجلس النواب تحترمون انفسكم، تحترمون انفسكم، احنا ما نريدكم، وينلغي مجلس النواب وما ننتخب اي. بالنسبة لمحافظه الانبار لن تكون بالانتخابات، تشارك بالانتخابات قطعا ما تشارك بالانتخابات، لا انتخابات مجلس محافظة ولا انتخابات البرلمان. خلي يروحون على ايران تنتخبهم، لان هسه على كل دافعهم الايران، عيب عليهم، خلي يستحون شوية. اولا نعاتب صالح المطلق كان يطلع على القنوات الفضائيات، اني طلع حكيهم كله كذب بكذب. شو تطالبون؟ نطالب بتغيير مجلس النواب ومجلس المحافظة، واستبدال كل عنصر مسيء للشعب العراقي، كل مسيء للشعب العراقي من الحكومة. عليها عساكر.